صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. السلام عليكم احباب، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بصحة والعافية، كبيركم وصغيركم. اديتكم جولة معايا في جيجل، حوسنا في كل مكان، حوسنا في تاني كهف من كهوف في جيجل، وهذه تكمله من كهوف العجيبة. نبداو على بركة الله. قبل ما تدخلوا الكهف كاين هادوما في قارعة الطريق اللي يحب يقتني الهدايا تذكار من مدينة جيجل. المكان بزاف رائع وجميل، قبلة للسواح وكل الجزائريين وغير الجزائريين. اللي مازال ما راحش لجيجل وما دخلش لهذا المكان، هو فرصة معايا باش تتجولوا. اللي ما راحش ولا ما يقدرش يروح له يتجول معايا هذه الجولة الرائعة. واللي مازال ما راحش ان شاء الله يقدر له ربي ويروح ويشوف المكان اللي بزاف رائع، خاصة كي تدخلوا في الكهوف العجيبة الرائعة. شوفوا المكان بزاف شباب، بين يحيط به كل الجبال، وهنايا في داخل الكهف. ان شاء الله يعجبكم فيديو، نخليكم مع الفيديو الى الاخير ولنا رجع ان شاء الله. اليوم عيد الاستقلال كل الجزائريين، نتمنى لهم عيد الاستقلال مبارك بإذن الله. ذهب جيل وجاء جيل الشباب الجزائري، جيل جديد إن شاء الله هو اللي يحمل المشعل ويكمل ما وضعته كل أنامل الجزائريين اللي ماتوا من أجل استقلال الجزائر إن شاء الله. ما ننساوش ندعو لإخواننا في غزة بفلسطين، النصر لهم وبردا سلاما عليهم يا رب. كنتم مع قاموس الأبيض في جولة في جيجل في الكهوف العجيبة. في الأخير نقول لكم أستودعكم الله وحفظه، فرصة أخرى مع فيديو جديد بإذن الله، والسلام عليكم. سلام.